السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في تتمة لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. بعد ما شفنا الديفينيسيون لا دوبل بيريوديسيتي والكومباريزون ما بين دو بوين، غنشوفو دابا لو فينومين دو ديفراكسيون. ما قبل ما نبداو الفينومين دو ديفراكسيون بغيت نوضح بعض النقط هكذا باش نفهمو اكثر اللي جاي. هذا هو ستروبوسكوب اي الوماض. ملي كنضيئو به واحد الوعاء به ما احدثنا به واحد الموجه، كتبان لنا الموجه على هذا الشكل هذا. هذا الوماض الى عدلنا لا فريكونس ديالو درناه كيساوي لا فريكونس ديال هذه الموجه هذه، كتبان لنا الموجه على هذا الشكل هذا، اي ان هذا الوماض كيبقى يطفي وشال. التردد كنقصدو به شحال دار من اضاءه في الثانيه. كتبان لنا نفس الصوره، كتبان لنا بهذا الشكل، يعني كيبداو يبانوا لي بحال شي خطوط متوازيه. نفهمو اكثر. الا رسمنا هاد الموجه كتبان على هاد الشكل هذا. هادو هما الخطوط اللي مضاءه، هما هادو اللي الفوق كيبانوا لنا بالابيض، وهادو اللي لتحت الاخر ديال الموجه هكا اللي فيها فين كاينه هاد الثنيه هادي، هنا كيكون بحال الظلام، كتبان بحال المنطقه مظلمه. ومنين كنرسموها حنا كنرسموها على شكل خطوط، يعني هادو راه كيعنيو موجات. مفهوم؟ يعني منين نشوفوا في لي زيكزارسيس دي لين اللي بحال هكا راه كتقصدوا بها موجات، حيث ان المسافه ما بين منطقه مثلا مضاءه ومنطقه مضاءه، راه المسافه بيناتهم راه كتكون هي لامدا. هي منطقه مضاءه مع منطقه اخرى، المسافه اللي غتكون بيناتهم هي لامدا، لان لامدا شنو هي اصغر مسافه كتبدا تعاود فيها نفس الحركه. نفس الشيء الا خدينا من هاد البلاصه اللي غارقه من هنا حتى لهنا، اي اللي في الاسود، غيبان هاد المسافه هي لامدا. نفس الشيء هنايا في الشكل ديالنا غتولي تبان لنا من هنا حتى لهنا هي لامدا، من هنا لهنا هي لامدا. مفهوم؟ فهذا مثلا من هنا لهنا هي لامدا. واضح؟ دابا نبداو في الفينومين دو ديفراكسيون. Lorsqu'une onde progressive sinusoïdale rencontre un obstacle avec ouverture de largeur A, il peut y avoir une modification de la structure de l'onde. ملي كتكون عندي واحد الموجة جيبية كتلاقى ليا مع واحد لوبستاكل، اي واحد الحاجز اللي عنده واحد الفتحة لارجور ديالها او العرض ديالها هو ممكن تحدث ليا تغير في الشكل ديال الموجة. الا كان عندي هذا العرض ديال هذه الفتحة اصغر من او تساوي من لا لونغور دوند، ديك الساعات كتحدث ليا واحد الفينومين اللي هي الفينومين دو ديفراكسيون. نفهمو اكثر. هذه هي الموجه كنمثلوها بخطوط متوازيه كيف ما شرحنا قبل، وهذا هو الحاجز به واحد الفتحه، هذه العرض ديالها كيكون صغر من لا لونغور دوند او لا طول الموجه. في هذه الحاله كتحدث ليا الفينومين دو ديفراكسيون، اللي هي بدل ما ان الموجه كتبقى طويله من بعد ما تجتاز الحاجز، لا كتولي على شكل دائري. اللي بغيت نشير ليه هو لي كاركتيرستيك ديال هذا الفينومين دو ديفراكسيون، ان من بعد ما كتجتاز هذه الموجه ما كتغير والو، يعني لا فيتاس كتكون هنا، لا فيتاس كتبقى من بعد ما كتجتاز الموجه، كذلك لا لونغور دوند لا فريكونس ما كيتبدلوش، يعني العرض من هنا لهنا خصو يكون نفسه من هنا لهنا. مفهوم؟ يعني لا لونغور دوند كتبقى نفسها ولا فريكونس تبقى نفسه ولا فيتاس ما كتبدلش كذلك. شفنا في هذه الحاله ملي كتكون اصغر من او تساوي لامدا. دابا نشوفوا الحاله اللي كتكون اكبر من لامدا، اي عرض الفتحه اكبر من لا لونغور دوند. شنو تيوقع للوند؟ se propageant sans modification à travers une ouverture، يعني ما كتبدلش ليا الشكل ديال الموجه، ما كتبدلش ليا. هذه هي الموجه. لاحظوا ان العرض هنا اكبر من لا لونغور دوند. ملي كتعبر الموجه كتعبر بهذا الشكل هذا، ولكن ما تنساوش واحد الحاجه،
غير هاد لابارتي هادي ما يمشيش شي حد يدير شراطي طوال، حيت في لي زيكزارسيس يقدروا يطلبوا ليكم ترسموا ليهم الشكل ديال الموجه من بعد ما غادي تعبر هاد لوفرتور هادي، يعني كتكون هي حدها حد لوفرتور كتكمل طريقها. ونفس الشيء ما كتبدلش ليا لا لونغور دوند، ما كيتبدلش ليا لا فيتيس، ما كتبدلش ليا كذلك لا فريكونس. مفهوم؟ ندوزو دابا للميليو ديسبيرسيف. On dit que le milieu est dispersif si la vitesse de propagation de l'onde dans ce milieu dépend de sa fréquence. كنقولوا بأن هاد الميليو أو هاد الوسط est dispersif إذا كانت la vitesse de propagation ديال l'onde في هاد الميليو كتعلق بلا فريكونس. كيفاش؟ عندنا مثلا هاد الموجة هادي في لا فريكونس 35 هرتز، هنا الشكل ديالها منين درنا بدلنا لا فريكونس 25 هرتز، هنا الشكل ديالها منين بدلنا لا فريكونس ورديناه 20. هنا نفس الوسط، مثلا الماء نفس الوسط بدلنا غير لا فريكونس وشفنا شكل الموجة لا لونغور دوند مثلا في التجربة الأولى هي 0.7 متر، في الثانية 0.9 متر، وفي الأخرى 1 متر. إلا جينا نحسبو لا فيتيس، إلا عقلتو لا فيتيس هي لاندا فوا نو أولا فوا اف أولا فوا ان. الرمز لا فريكونس كنرمزو ليه يا إما بنو على الشكل فحال ديال في ولكني مايلة، أولا كنرمزو ليه بإف أولا كنرمزو ليه بأن. يعني في لي زيكزارسيس كتلقاو هاد الأسماء اللي كتلقاوهم. لا فيتيس هي لاندا فوا لا فريكونس، غتعطينا هاد النتيجة. كنلاحظوا أن لا فيتيس تبدلات رغم أن عندنا نفس الوسط، ولكن لا فيتيس تبدلات. دونك تنقول بأن هاد الميليو هذا راه هو ديسبيرسيف. كاين اللي يقول لي اذا لوجيكمون اننا الا بدلنا في اي حاجه بدلنا لا فريكونس راه غادي تبدل لا لونغور دوند، غتبدل لا فيتيس. لا، غنقول لكم على حسب الوسط. المثال اللي نقدر نعطيكم هما مثلا النوطات الموسيقيه كل وحده عندها واحد لا فريكونس خاص بها. منين كان كيوصلوا لنا حنا الاذن ديالنا واخا هذاك العازف تستعمل بزاف د النوطات كيوصلوا لنا في نفس الوقت، مادام كيوصلوا لنا الاذن ديالنا في نفس الوقت اذا لا فيتيس نفسها، وبالتالي فالهواء راه هو ماشي ميليو ديسبيرسيف. مفهوم؟ نتمنى تكون وضحت لكم هاد النقطه هذه. وبهذا كنكونوا سالينا الدرس، وغنبداو ان شاء الله في لي زيكزارسيس. واي التباس عندكم ما ترددوش، خليوه ليا وغنجاوبكم عليه ان شاء الله.